معجوق معجوق على الاخر من اولها. جبت العدة، الخوذه والبدله والاغراض، رايحين على هيك مكان صغير مسكر، بدنا نصور فيديو اللي هو اسمه ال Happy New Gear. فهي حتكون خلف الكواليس، هيك مقطع صغير صغير باليوتيوب، فاتمنى يعجبكم. جاهز يا حسن؟ الحمد لله. يزم يلا. شغلنا السيارة، طلع على الونش. هي طلعنا السيارة على الونش. يعطيك العافية اسماعيل، هلا بالغالي. هسه ايش نوديها على الحلبة، بس اجيب الكوشوك والاغراض نحطهم هون ونطلع على الحلبة. بس اروح اجيب الكوشوك والاغراض، انسوا يا اخوان اليوم معجوق من الصبح انا على الاخر، فعادي هيك الحلقة حتكون عجقة كلها بعجقة. الحين نعمل فيديو ان شاء الله يكون كويس، ان شاء الله الموتور يضله شغال لاخر يوم في حياته. بس والله هي جبنا الايثانول والمذقل هيك ان شاء الله جاهز. هاي كل العدة هون للحلبة. هاي وصلنا، نعبيها ايثانول على السريع. نعبي ايثانول. طبعا امبارح السيارة يا اخوان علت واجلنا تصوير لبكرة اللي هو احنا فيه اليوم، تمام؟ انا مبدئيا السلام عليكم، صباح الخير. اسف صغير. السلام عليكم كريم. استو صباح الخير. هلا سيد كرم. هلا الو مساك الخير. هلا سيدي. بعدين بشغل السيارة، شيك عليها ان شاء الله تكون امورها تمام قبل ما نبلش تصوير، ما تعملناش مشاكل. هات هاي كريم. واحدة واحدة بدك تدخلها. صرنا يا اخوان تقريبا 3 ساعات بس نشغل في السيارة مشان تشتغل. بس ايش نشبكها على الحبال هذول، نشبكها على البكم تاع استبرق. اكثر من هاي. روح كمان واحدة كمان واحدة. نربطها ما يقطعش. هذا قطع بقطع راسي. مبدئيا قطع. هسه نحاول لازم نشغلها، هي كانت رح تشتغل بس ها في اخر لحظة. شو مالك؟ الله والله يا زلمة انتقم منك بس. والله شو تشتغل، شو اعمل لك يا رجل؟ طيب لنا تقريبا من الساعة 10 لهلا الساعة 1:30 تقريبا، واحنا قاعدين بس بنحاول نشغل السيارة. فهلا ايش؟ ايش يا كريم؟ الله يسامحك. فهلا جبنا هذا الحبل، يعني المفروض انه هذا حبل زلامي، هسه بنشبكه على البكم، ضلنا نجر فيها لتشتغل ان شاء الله. ايش مالها ما حد بيعرف. زعلت. مبدئيا الالتما ما اشتغلتش السيارة، فهلا بدنا نربطه يعني بمكان تحت. جيب الكلب، جيب الكلب. بزبط هيك؟ على مسؤوليتكم. هيك خلص الحديدة تطلع حديدة ما بطق؟ حديدة كامل. لا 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 استفرغ في العالم. اشتغلت يا اخوان. بس شكلها مكشلت والله. اخيرا اشتغلت، اخيرا. يعطيكم العافية يا اخوان. لا تصورش. شو وين؟ انا عارف. هي تمرق من هون اول ثاني ثالث رابع عادي مش طبيعي، تمشي على سرعتك هيك. بسرعة؟ بس دغري راح تمرق من عند ال frame. انت وين بتكون هون؟ انا هون. خلص خلاص بس خلص يلا. انا علي سوق. اسمع. يمكن شلت سيارتك. حط الجولف هون زين. الجولف حطها هون. الوقت يكون سريع. كمان واحدة. لا ممتازة ممتازة. لا اسمع كمان. لا لا كمان. تمام تمام تمام. ليش تفتي ولا؟ بدنا زي كأنه دخلنا من الباب. خليك خليك خليك. زي كأنه دخلنا من الباب. من الشارع وندخل على الباب. زي كأنه دخلنا نفسها هاي اخر shot. هلا بنفوت هون وبدنا نعمل اول كيس على الحيط هون. هذيك. شمال ناخذ يمين ونطلع. بالضبط، راح اكون هناك. تمام؟ تجيبها؟ راح يصير. طيب يلا هلا البس. مؤيد ايش ياس؟ مؤيد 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 الحيط. لابس العيون. جاهز خويي؟ يلا يلا يلا. انت شايفنا؟ بعرفش انك شايفنا. يلا خلص سكر التليفون واطلع، احنا جاهزين. حلوة؟ والله قزعت ايدك، بس انا كنت حابة اكثر. لا ليش هدى؟ بقدرش، خلص خليه يجيها، خليه يجيها طاير. تعال. بين. كويسة؟ ممتاز. اشر له، اشر له عليه، اشر له عليه. ماله هرب؟ ماله؟ ايش في يا زلمه؟ كيف؟ وين؟ يلا يلا، 1 2 3 يلا. مالك مي؟ ركز ركز. 1 يلا روح. هيك بنكون خلصنا تصوير خلاص. يعطيكم العافية يا شباب، يعطيك العافية يا استاذ. هلا والله، يعطيك العافية يا استاذ صبرك، والله يسلم ايديك على التصوير. والله اسمع ان شاء الله يطلع مونتاج شيء مرتب ان شاء الله. بس يخلص ان شاء الله يا غسان، بس يخلص ان شاء الله بحط لكم مقطع. يعطيك العافية كريم، قلبي. الله يسلم ايديكم. ارحبوا. بس لازم سيارة جديدة. لازم. اعمل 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 هاي، اعمل هاي هيك وروح بالكاميرا. والله غير ننزل بال vlog هذا. يلا يلا هيك وروح روح بالكاميرا عشان اروح هيك بالكاميرا. خلاص ابشر هيك حينزل مقطع زي ما هو. يلا 1 2 بعدين وين اروح؟ لا ركز معي يلا. هيك خلصنا اليوم، نطلعها على الونش ونروح على البيت، بعدين خلص رح نبلش نفرز بالسيارة الموسم الجاي ان شاء الله. Stopping the vehicle Central and 40th place. Huh?